لبنان كمل الحسن فيك قصيدة نثرت مباسمها عليها الأنجم وطن الجميع على خدود رياضه تختال فاطمة وتنعم مريم أردته وطنا للجميع أردته وطنا للجميع فالتهدأ روحك أبي فجميعهم جميعهم هنا يا أبا سعود عجيب أمرك والله يا أبا سعود عجيب أمرك والله لقد هاجرت من البيوت إلى الأبيات لقد هاجرت من البيوت إلى الأبيات هاجرت بيوتا لك منتشرة هنا وهناك لتقيم في بيت من الشعر هاجرت بيوتا لك منتشرة هنا وهناك لتقيم في بيت من الشعر سقفه خيال أرضه جمال أما ثرياته فعناقيد القواف النثر النثر يستأزنكم أيها الشعراء النثر يستأزنكم أيها الشعراء فاسمحوا له أن يلج حرم الشعر فاسمحوا له أن يلج حرم الشعر كي يسهم معكم في تكريمه فالنثر فالنثر المتأنق أيها السادة فالنثر المتأنق أيها السادة كأني به يطمح إلى أن يصير شعراء فالنثر المتأنق أيها السادة كأني به يطمح إلى أن يصير شعراء فلا تخزلوه أيها الشعراء رأفة بطموحه عجيب أمر القصيدة أيها السادة عجيب أمر القصيدة أيها السادة والدها شاعر فرد أما أبناؤها فأمم وشعوب والشعر أيها السادة أزلي الميلاد الشعر أزلي الميلاد نخاله يخبو يحجبه أحيانا إزار من رماد وفجأة تنبعث جزوته فتدفئ وتضيل أروي لكم حكاية عن أخطل صغير تمرد على اسمه فأصبح الأمير أروي لكم حكاية عن أخطل صغير تمرد على اسمه فأصبح الأمير أروي لكم حكاية عن وطن صغير غنى له أخطله فأصبح الكبير لإن كانت وشائج الأبوة بالأمس تشدنا دونكم إليه لإن كانت وشائج الأبوة بالأمس تشدنا دونكم إليه فاليوم تشدنا إليه معاً وشائج الذكرى لذا أراني الليلة في عصبة المعجبين لذا أراني الليلة في عصبة المعجبين ولماذا لا أكون أتحرمني أبوته لي إعجابي به وأنا الذي أحببته شاعراً عفو الأبوة بقدر ما أحببته أبا أبي لن تباعد بيننا الأيام ففي خاطري لك كل يوم غدوة ورواح أبي لن تباعد بيننا الأيام ففي خاطري لك كل يوم غدوة ورواح أحببتنا كما الشعراء يحبون فقسوت علينا كما كنت تقص على شعرك وتعبت من أجلنا كما كنت تتعب من أجلك وفيك أعيشك كل يوم أعيشك كل يوم أرددك أنهل منك ثم أغفو على تمتمات قوافيك أهرب من الضجر إلى صحراء ولد فيها من الجن متنبيك فاحتدمت الأوتار وطار الرمل يستنجد الكثبان أهرب من السأم إلى تشرينك أنتش بالمجد أعانق فيه قوافيك فتهادى في غلائلك الورد ومثلك أقبل ثغر الجهاد وجيدة غنيت للشرق الجريح غنيت للشرق الجريح أبي غني للبنان من عليائك للبنان أبي غني للبنان من عليائك فهو اليوم جرح هذا الشرق ينزف مجداً ينزف مجداً وآلاماً ودماً أبي الطيب لا يضن على الحراب أبي قل له عذر لمن مات لا عذر لمن سليم إذا تهدم مجد واستبيح حما سيان عند ابتناء المجد في وطن من يحمل السيف أو من يحمل القلمة قل له قل له نحن والموت صاحبان على الدهر حشدنا أرواحنا وبنوده نحن لا نحسب الحياة حياةً أو نفدي أوطاننا المعبودة لن نراها إن لم نمت في هواها أمة حرة ودنيا جديدة أبي عرج على أبطالنا في الجنوب أبي عرج على أبطالنا في الجنوب قل لهم يا دماء الشباب ما أنت إلا ذائب الطيب يا دماء الشباب لا تضني على الحراب وإن آذتك بل عطري رؤوس الحراب أبي املئيها جذا كما يملأ الورد يد الجارحيه بالأطياب كم سياج من الحديد تعفى وسياج باق من الأداب أبي عرج على فلسطين من عليائك أبي عرج على فلسطين من عليائك وازأر بوجه الغاصبين وازأر بوجه الغاصبين وردد يا فلسطين التي كدنا لما كبدته من أسن ننسى أسانا نحن يا أخت على العهد الذي قد ردعناه من المهدي كيلانا يثرب والقدس منذ احتلما كعبتانا وهو العرب هوانا قم إلى الأبطال قم إلى الأبطال نلمس جرحهم لمسة تسبح بالطيب يدانا قم نجع قم نجع يوما من العمر لهم هبهوا صوم الفصح هبهوا رمضانا انشروا الهولة انشروا الهولة وصبوا ناركم كيف ما شئتم فلن تلقوا جبانا غذت الأحداث منا أنفسا لم يزدها العنف إلا عنفوانا عرصوا الأحرار عرصوا الأحرار أن تسقي العدى أكوسا حمرا وأنغاما حزانا أبي لا تنس أطفال فلسطين قل لهم إن الحجارة التي بها ترشقون سوف تبني لكم غدا منازل فيها دخمون قل لهم قل لهم إن الحجارة التي بها ترشقون سوف تبني لكم غدا منازل فيها تقمون أبي عرّج من عليائك على سفح دمّر واسأله هل يذكر تلك العشية تلك العشية ما تزايل خاطري في سفح دمّر والضفاف هوادي إني وقفت بها أسائل عن فتن من آل جفنة رائح أو غادي الحملين الشمس فوق جباههم والحملين الشهبة في الأغمادي خلعت صوارمهم على راياتهم حللا مصبغة من الأكباد وزهل قنابئ كفهم متزكّرا عهد الغدير بها وعهد الوادي وعهد الوادي إني وقفت بها أسائل عن فتن من آل جفنة رائح أو غادي رفعوا الشآم رفعوا الشآم على الصفائح والندى وبنوا من الصلبان بيت الضاضي